الحقيقة في الواقع العملي أن هذا الكلام بشكل دقيق 100% مستحيل أن يكون، لأن الحياة الزوجية مرنة تتفاعل مع كل ألوان الحياة بصخبها وتعقيداتها وتفاصيلها، فلا أستطيع أن أعطي دائما بقدر ما أخذ، ولكن لابد أن يكون المبدأ حاضرا في ذهني، ويكون عندي بالإضافة إليه قدر من التسامح. لو أعطيت زيادة المرة هذه ولو أعطتني زوجتي زيادة المرة اللي بعدها، عندنا قدر من التسامح يشفع للطرفين. المنطلق الثاني: لابد أن يكون نهر الحب جاريا في حياتنا الزوجية. نهر الحب لابد أن يكون جاريا مستمرا متدفقا. يا جماعة، الماء الذي يتوقف عن الحركة يصبح آسنا، يفسد، يتغير لون ورائحته. لابد أن يكون نهر الحب جاريا. كيف أخلي نهر الحب جاريا؟ جدد حياتك الزوجية من خلال عدة أشياء، خذوها معي واحدة واحدة. وجدد حياتي الزوجية وأجعل نهر الحب جاريا من خلال: الفكرة الأولى: دائما أفكر كيف يمكن أن أجعل شريكي في حياتي يشاركني التفكير فيه. يعني أنا أفكر في شريكي في حياتي وخليه هو يفكر فيني أكثر. أبسط المسألة: أنت جالس في عملك، ارسل رسالة حب لزوجتك. هذه على مستوى الأفكار تجعل الحب جاريا، تجعل نهره متدفقا. رسالة بسيطة ما تكلفك شيء مادي ولا تكلفك جهد ولا تكلفك، وربما تكون الكلمات مجاملة، لا بأس، مش مشكلة، ولكن ما اعتاد أن يقوله اللسان يصدقه القلب ولو بعد حين. الكلام على مستوى الأفكار، أي أنه يشغل حيزا من تفكيرك وتفكير الطرف المقابل لك. وإنت جالس مع زوجتك بادرها بكلمة لطيفة غير متوقعة: يا أم عبد الله. تلتفت: نعم. تقول: أنا أحبك يا أم عبد الله. وش المناسبة؟ قاعد تغدى احنا. لا، عودها على ذلك، عودها على أن تكون هناك كلمات متجددة غير متوقعة متدفقة بين كل لحظة وأخرى. يا أخي أقولها كل شوية: أنا أحبك يا فلانة. طيب هي عارف أن أنا أحبها، يا أخي أنا أدري أنها عارف أنك تحبها وأنت عارف أنه هي تحبك، ولكن تصبح الحياة آسنة إذا لم نطلق بعض التوكيدات، تصبح الحياة رتيبة إذا لم نجدد بعض الألوان. يا أخي بيتك إذا لم تغير ألوانه أصبحت ألوانه باهتة مع الوقت. الفكرة الثانية: غير في نمط حياتك. فاجئ زوجتك مرة بأنك تحجز لها ليلة في فندق وتقضيان ليلة جميلة في فندق، ليلة غير تقليدية وغير معتادة. فكر أنك تفاجئها بسفر إلى مكان ما تجددون به حياتكم. وأنت طبعا، أنا لما أقول لأن تجدد مو أقصد أن الزوجة تحط رجل على رجل ولا تصنع شيئا، لا، أنت أيضا أختي بإمكانك أن تصنع الكثير حسب قدراتك وإمكاناتك وطبيعة تفاعلك مع الحياة مع زوجك. تستطيع أن تصنعي له الكثير وتستطيعي أن تصنعي له الجديد والمثير في حياته مما يجدد الحب. إذا نحن الآن نستطيع من خلال أفكار على مستوى التفكير وأفكار على مستوى السلوك أن نملأ المشاعر حبا، وأن نجعل الحب جاريا متدفقا في دائرة المشاعر وفي منطقة المشاعر، وبذلك يكون رصيدنا من الحب عالي، فلا نصل إلى لحظة تسمى بلحظة الجفاء. إيش هي لحظة الجفاء؟ لحظة الجفاء هي اللحظة التي يحدث فيها خلاف بين الزوجين ويجد أحدهما أنه لا يمتلك في قلبه للآخر أي محبة، ويصير هالكلام بين زوجين إنه واحد يكتشف أنه لا يمتلك في قلبه للآخر أي محبة. يصير كيف يصير؟ في طبيعة حياتنا لابد يغلط بعضنا على الآخر. مرة أخطأت في كلمة، مرة جرحت في شعورها، مرة هي تصرفت بطريقة غير لائقة أساءت إليك، مرة قصرت في شيء من البيت فتضايقت أنت. المهم أي خطأ منا يبدر في حق الآخر، هذا الخطأ مباشرة ينقص من محبتك في قلب الآخر، يأخذ منه شيئا. أخطأت مرة ثانية، انقصت زيادة وأخذت من شيء آخر. أخطأت مرة ثالثة، نقصت مرة رابعة وأخذت شيء آخر. الآن أنت لما تخطئ فتنقص من رصيدك من المحبة في قلب شريكك في حياتك. أخطأت مرة فنقص رصيدك، أخطأت 2 3 4 10، قد تصل إلى مرحلة أنك تفلس تماما ولا يبقى في رصيد زوجك لك أي محبة، أو لا يبقى في رصيد زوجتك لك أي محبة. إذا ما هو الحل حتى لا أفلس؟ هل الحل أن لا أخطئ؟ مستحيل، ما حد منا ما يقدر يغلط. صح، إحنا نقول حاول تقلل أخطائك، ولكن حتى مع تقليل أخطائك واستمرارها أيضا سيفلس رصيدك.
الحل هو أن تكافئ كل خطأ بإحسان. يعني سويت غلطة ارجع سوي حاجة حلوة، سويت غلطة ارجع سوي حاجة حلوة. والشيء الحلو مش اعتذار. الآن الخطأ لا بد أن يقابل اعتذار بطبيعة الحال، أنت تغلط لازم تعتذر، ولكن أقصد أصنع شيئا جميلا شيئا رائعا، لأن الاعتذار ما يعوض النقص الخطأ. الآن إذا أخطأت الاعتذار يوقف النزيف فقط، ولكن الذي يملأ ثغرة الخطأ هو معاودة الإحسان ومعاودة الصنيع الطيب ومعاودة الفعل الحسن. بهذا الشكل تستطيع أن تملأ الثغرة مرة أخرى، وأن تعاود رصيدك ممتلئا بالحب، وعلى ذلك ستضمن بإذن الله تعالى أن يكون رصيدك بالمحبة ونهرك بالمحبة جاريا في قلب شريكك في الحياة. الفكرة الثالثة: تحمل المسؤولية. لابد لكل من الزوجين أن يكون قادرا على تحمل المسؤولية. وتحمل المسؤولية بمعنى أن يحمل على عاتقه هو أخطاءه هو، وألا يحملها على عاتق الطرف الآخر. الآن بعض الناس يروق لهم لما تحدث مشكلة مباشرة يلقي بالمشكلة على عاتق الآخر. يعني أنت غلطانة، لا أنت غلطان، لا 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 والله أنت غلطانة، لا أنت غلطان، ويبدأون يتراشقون التهم. والحقيقة أنه لو أحد منهم فكر أن يتحمل هو المسؤولية سيكون قادر على الأخذ بزمام الحل والانطلاق نحو إنهاء المشكلة. ولكن عندما نتراشق الاتهامات معنى ذلك أنه إحنا نحاول أن نلقي بالمسؤولية على الآخر وأن نتخلص منها، ولذلك لا تزيدنا المشكلة إلا جفاء وبعدا، ولا يزيدنا البعد والجفاء إلا زيادة في المشكلة. وبمجرد ما واحد منا يتحمل مسؤولية ويقول فعلا يمكن أكون أنا الغلطان، ويبدأ يفكر، يكتشف بالضرورة أنه يتحمل جزء من الخطأ، لأنه الحياة الزوجية هي عبارة عن علاقة دقيقة التداخل. ولا أعتقد أن هناك مشكلة الخطأ فيها 100% من أحد الطرفين، إلا أن يكون الطرف الآخر تسبب ولو بنصف بالمئة منها. وعندما تتحمل أنت المسؤولية ستعرف النصف بالمئة هذا وتحدد تحديدا دقيقا، ثم ستنطلق منه لحل المشكلة. وغالبا ما يقابل تحملك أنت للمسؤولية بأن يتعاطف معك الطرف الآخر ويحاول هو أيضا أن يتحمل مسؤولية وأن يشاركك إياها، وإذا بالمشكلة تنتهي عند عتبة تحمل المسؤولية. ثم أنت الآن لما تسمع هذا الكلام وتقرر أن تتحمل أنت المسؤولية، أو أنت أختي الكريمة تتحمل المسؤولية في إيجاد حلول لكثير من المشكلات المزمنة والمستمرة والتي لطالما عانيتما منها، الشخص اللي منكم يتحمل المسؤولية هو الشخص الذي سيكون أقدر على البحث والتأمل في أسباب المشكلات وإيجاد حلول لها والقضاء عليها، وهو الشخص الذي سيخطو خطوات أسرع نحو إنهاء التوتر الحاصل بين الزوجين وإيصالهما إلى نتيجة مرضية، وإيصالهما إلى إنهاء الكثير من الأزمات التي لطالما عرضت حياتهم لقلق، لما يشبه الفراق أو ما يشبه الموت المشاعري أو ما يشبه الحياة الزوجية مع وقف التنفيذ. إذن صاحب تحمل المسؤولية هو صاحب المبادرة نحو إيجاد الحلول. الفكرة الرابعة: حتى تكون حياتنا سعيدة وحياة هانئة وحياة جميلة لابد أن يفهم كل واحد منا نفسية الآخر. ابحث دائما أخي الكريم وأنت أختي الكريمة، كل واحد يبحث في الثاني عن الأشياء التالية: ما الأشياء التي تغضبه؟ اسأل نفسك ما الأشياء التي تجعله غير مرتاح؟ ما الأشياء التي تجعله متضايق؟ لاحظوا 3 درجات: غضب، غير مرتاح، متضايق. ثم ما الأشياء التي تسبب له الرضا؟ ما الأشياء التي تسعده؟ ما الأشياء التي تبهره وتعجبه؟ احنا ذكرنا 6 نقاط الآن، أعيدها. في الاتجاه السلبي أشياء تغضبه، أشياء تجعله غير مرتاح أبدا، يعني مش مرتاح، يعني كما نقول إنسان غير مستقر لا في جلوسه ولا في حركته ولا في كلامه، إنسان قلق متوتر، هو صح مش غضبان لكنه قرفان يعني باختصار شديد. إذن ما الأشياء التي تغضبه؟ ما الأشياء التي تجعله غير مرتاح؟ ما الأشياء التي تضايقه؟ يعني ممكن يكون هو قاعد يشرب شاي مبسوط ولكن وصل إلى مرحلة أني ضايقته، وإنت يا أخي زوجتك ممكن تكون جالسة معك مبسوطة
ولكن أوصلتها إلى مرحلة ضايقتها. وأضرب مثال، مثلا أنت تعرف زوجتك، إذا قلت لها أن والله فلان من قريباتك جميلة تتضايق، وممكن لبعض السيدات تغضب، وممكن بعض السيدات تكون غير مرتاحة. 3 درجات. أنت تقول لزوجتك والله كم تمنيت أنه رأسك ما فيها هذا الصلع الذي أراه، فيتضايق وربما يغضب، هو أيضا يتمنى أنه في رأسه شعر، فأنت ما تروحي تضربي على الوتر الحساس، لا تضربيه على صلعته على قرعته فيغضب. إذا أنت عارفة أنه يغضب ليش تغضبيه؟ عارفة أنه يتضايق ليش تضايقيه؟ عارفة أنه لا يرتاح ليش تجعليه لا يرتاح؟ لا تقولي له أنت أخطأت هذاك اليوم قبل 5 سنين لما اشتريت تلك السيارة، وأنت عارفة أنه كل ما تفتحي هذا الموضوع هو يتضايق أو لا يرتاح أو يغضب. إذن اسألي واسأل، كل واحد منا يسأل نفسه ما هي الأشياء التي تغضب، التي تجعله لا يرتاح، التي تضايق. ثم في الاتجاه الإيجابي، ما الأشياء التي ترضيه تجعله راضيا؟ ثم ما الأشياء التي تسعده؟ ثم ما الأشياء التي تبهره وتعجبه وتخليه يقول يا سلام الله رائع. أنت تعرف أنك لو لبست اللبس الفلاني سيسعد، أنت تعرف أنك لو استخدمت الطيب والعطر الفلاني ستسعد، سترضى، ستعجب. هذه 6 مؤشرات، 3 منها سلبية و3 منها إيجابية. خلونا نركز عليها دائما ونقف عندها دائما. النقطة الأخيرة اللي أريد أن أتوقف عندها، اجعلوا هناك قوائم مراجعة قبل ما تتفاقم مشكلاتنا وتصبح كبيرة. ويا جماعة ترى احنا عندنا أرقام مؤشرات الطلاق مخيفة والله يقف لها شعر الرأس، وغالبا ما نجد أن أسباب الطلاق أسباب غير منطقية وكان يمكن أن تتلاشى وأن تحل بسهولة، ولكن جل أسباب الطلاق من تراكم المشكلات البسيطة وتراكم النقاط السوداء الصغيرة حتى تتحول صفحة الحياة البيضاء إلى صفحة سوداء. فنقول اجعلوا هناك قوائم مراجعة من خلالها نستطيع أن نقضي على مشكلاتنا أول بأول. مثلا أتفق مع زوجتي على أن تكون لنا جلسة أسبوعية، في هذا الأسبوع نحضر ورقة، الورقة نكتب فيها عنوانا لكل المشكلات التي واجهتنا، كل المشكلات التي واجهتنا من دون ما نخوض فيها، عشان ما نطلع بحلبة ملاكمة مصارعة ويتحول جلسة قائمة المراجعة إلى حلبة ملاكمة. لا، إحنا مثلا هذاك اليوم صارت عندنا مشكلة على موضوع كذا في شراء سلعة من السوق، فنكتب العنوان بس، تذكري مشكلة السوق؟ والله أذكر. طيب السوق، كتبنا مشكلة السوق، وهذه مشكلة المطبخ، وهذه مشكلة أسميها مشكلة مثلا عدم غض البصر. جميل. الآن هذه القائمة من المشكلات تفترض أنها انتهت خلال أسبوع، إحنا تناقشنا فيها وحليناها. الآن نريد أن نستفيد منها وأن لا تكون عالقة في أنفسنا. كتبنا كل هذه المشكلات، ما هو المطلوب؟ المطلوب لن نسأل عن أسباب المشكلات، لأن أسباب المشكلات غالبا ما نكون تحدثنا عنها في حينها وليس الآن ملائم أن نعيد طرحها مرة أخرى. ما هو المطلوب بعد كتابة القائمة؟ بعد كتابة القائمة اللي فيها مشكلات سببها الزوج ومشكلات سببها الزوجة، اسأل زوجتك أخي الكريم، قل لها ماذا تريدي مني أن أكون؟ أعطيني صفات تريدينها أن تكون في أنا، اكتبي لي إياها في ورقة، أنت لوحدك الآن، هذا واجب عملي. وأنت أخي اكتب لها الصفات التي تريدها أن تكون موجودة فيها. جميل. وكل واحد الآن بعد ما سويتوا عصف ذهني مشترك وتذكرتوا المشكلات وحطيتوا لها عناوين مختصرة وكتبتوها في ورقة، الآن كل واحد لوحده يكتب الصفات التي يتمناها في الطرف الآخر. ستعمل الزوجة 10 دقائق مستقلة تكتب خلال 10 دقائق الصفات التي تريدها، والزوج يكتب خلال 10 دقائق الصفات التي يريدها في زوجته، ثم يقدم كل منهما ورقته للآخر، ويحاول كل منهما جاهدا في أن يمتثل الصفات التي يريدها الطرف الآخر. يجي واحد الآن يقول طيب يا أخي ما كان سوينا تمرين الصفات الجميلة قبل ما نسوي قائمة المشكلات؟ إيش صار علاقة قائمة المشكلات؟ قائمة المشكلات أنه إحنا لما كتبناها كعناوين في ورقة سوينا تصفية لنفوسنا وارتحنا وخلاص، هذا إحنا كتبناها في الورقة ونشقق الورقة ونرمي بها في سلة المهملات وانتهينا منها. ولكن لو ما سويت التمرين هذا وأردت أن تكتب الصفات الحسنة اللي تريدها الزوجة من زوجها والعكس، ستكون تلك المشكلات عالقة في النفس وتسوي صخب نفسي، ضوضاء نفسية، وبناء على ذلك حتى ما أريده من زوجتي سيكون مشوشا، لأنه أنا عندي أشياء، عندي حسابات لسه ما صفيتها في الورقة.